هي احسن لحظه انا كتعجبني في الكيك، هو نحيد هاد papier cuisson. واو، عجبني، soit في هادي soit في هادوك. واو، شوف شوف شوف، روعة، زوين. أوبا. لحظة الكيك، olé، هيا كاينه شي هادي، راه كاينه الاخرى، انا نوريها لكم. تقلب الطاوه ديال الكيكه، كيبقى قلبك كيضرب واش غتلصق ولا ما غتلصقش. يلا نشوفوا. ايوا لاباس، هنا هنا، olé، الحمد لله. هذه هي الفوبيا ديال فوبيا كيكه. ها هي كيكة ديالنا. شتي كي دايرة زوينه. نخلي لكم مقادير، اللي بغى المقادير نخليهم ليه. مقادير راه قدام من واحد الكتاب قديم، حسن نوريه لكم. شوف كتاب مسكين، ها هو الكتاب، واخا المذكرة 2004، ولكن هذا انا باقا عاقلة في 2008، كنت ديك الساعة كنقرا في واحد المدرسة ديال la pâtisserie، من قبل ما نتزوج. قديم هذا الكتاب بزاف، ولكن عندي recettes اللي فيه راه خطيرين وحق الله. شي هذا فقاس juif، هذا هو اللي كنت درت في العيد، كعب غزال، حلوة البوق. سمية ايت علي، واحد السيدة كنت كنتبعها في الفيسبوك. هذا صابلي الكوك محمر ديال خديجة صاحبتي. هذه واحد الحلوة كيقولها شاكيره، عرفتي هذه هي الحلوة اللي كيقولوا لها شاكيره، هي ديك الحلوة ديال البيض مسلوق اللي كيديروها في ال coffret، كيفندوها في المهم شي هذوك الحلاوي ديال à l'époque كتعرفوا. نقطع لكم من هذه حيت شركة تمشي حشومه، نقطع منه. شي كي كتجي، شي كي كتجي واعرة. هذه كنا كنديروا لها الشكلاط وكاوكاو محمر، كدير كامل بحال هكا، كتجي من هنا رطبه، كيبقى داك الشكلاط قاصح، شكلاط ماشي ganache، chocolat بوحدو، كتجي فنه. تقدري ديري داك الكاوكاو مهرمش مع الشوكولا وكتكبي عليها، عرفتي دمار. قديمة هذه، راه قبل ما نتزوج كنت كندير، كانت عطاتني واحد المقادير د واحد بنت جيراننا غزاله. المهم ها هما المقادير، هانتوما شا كيكة سهام. حنا ما كنبصروش علينا داك التسميات، براونيز، royal chocolat، اوبرا، كاينه كيكة سهام، شاكيره، خديجة، صافي.